صحيح، معناتها ثلاثة نقاط مهمين في الترتيب، خاصة جاونا بعد زوز تنقلات بعد التطاوين والبحرين. الحمد لله، زاد l'ambiance كانت باهيه في الملعب، معناتها من زوز فرق، من الجماهير. الحقيقة معناتها شفنا كورة اللي تشرف الاتحاد المنستيري، والجماهير زاد اللي وقفت مع الفريق، ما لناش مشاكل. هذه الوجه اللي نحبوا نظهروها لكرة القدم التونسية ان شاء الله. لا، معناتها نخموا في الدفاع من الفوق، معناتها في الكورة عندنا plan de jeu معناتها نخدموا فيه. تعرف في الاوقات الحساسة من المقابلة ديما الملاعبي معنويا يولي يحب يحافظ على النتيجه، وهي ما تنجم تحافظ على النتيجة كان كي تبدا تضغط في المناطق الامامية نتاع الفريق المنافس. والله نحبوا نلعبوا على نقاط، كل مقابله نقدموا فيها احسن عرض لينا. قاعدين نخدموا، الملاعبيه بارك الله فيهم قاعدين يتحسنوا، قاعدين نطبقوا في التعليمات وقاعدين نصلحوا في الاغلاط نتاعنا. الحمد لله عندنا مجموعة ممتازه، que ce soit اللي بداوا المقابلة تو ولا اليوم اللي على البنك. نخدموا في ظروف باهيه، كما قلت لك معناتها كل مقابله باش نيغوسيو les 3 points نتاعهم، واللي يعطي ربي مبروك. لا والله بالحق معناتها تعرف الترجي ديما عنده تجربه كبيره، وخاصة في وضع معناتها مش في احسن احواله، معناتها ديما عنده réaction باهيه. خذاو الهدف اللي نبهنا منهم. انا عندي ثقة في الاولاد، خاصة كي يلعبوا الكره اللي نحبوا عليها. معناتها الحمد لله جاء الهدف التعادل في الشوط الاول، خلانا اكثر راحه. حكينا في حجرات الملابس باش نعملوا entame باهيه، الحمد لله توفقت بزوز اهداف سهلوا لنا المقابله.